السيد الرئيس، يعني سمعنا كثيرا من الاقاويل بان الملعب ما غاديش يكون مجرد تمويه للراي العام. يعني انت بصفتك يعني موجود في اللجنة ديال البنية التحتية ديال السي عبد الملك ابرون، يعني واش ممكن تقرب للراي العام الاصلاحات اللي كدار هنا في الملعب البلدي بالناظور؟ بعد بسم الله الرحمن الرحيم. الملعب كما نقولوا ما غاديش يكون، الملعب غادي يكون، ولكن لان وزارة الشباب والرياضة وقعنا معها محضر ديال التعشيب العشبي الصناعي، وراه كما كتشوف راه صايبه الارضية ديالها، وراه غادي تجي لجنة اخرى اللي مكلفة بالتعشيب واصلاح الارض واحد المدة ديال الاسبوع، والملعب راه كاين. كاينه اشكالية واحدة هي دابا تغيير المدرجات ديال الملعب وهدم من طرف المجلس البلدي. دابا كما نقولوا كاين جوج ديال الشركاء، كاين وزارة الشباب والرياضة نقولوا المبلغ الاجمالي ديال تعشيب الارض ب 552 مليون، والبلديه ب 528 مليون اللي التزم بها المجلس البلدي. والمجلس البلدي راه تما سميتو راه غادي في الاشغال ديالو، ولكن كنتمناو يسرعوا شوية لان الوتيره كتبان شوية ثقيلة، يسرعوا في الاشغال ديالهم. وكاينه اشكالية اللي كانت منتظره، لان ماشي الا كانت بواحد الحجم ديال الطريق اللي غادي يمر على السوق المركب التجاري في واحد المساحة ديال 8 ولا 9 امتار. الملعب في المساحة الاجمالية 114، كنقصوا منها واحد كما نقولوا واحد 8 ولا 9 ديال الامتار، كيبقى الملعب كما نقولوا ملعب صالح لكرة القدم. حنا ما نديروش شي مسامر في الروايد ولا الاخر، الا واحد خص المجلس البلدي يحترم الاخر البنية ديال الملعب، ويكون الملعب سميتو homologué الاخر وزارة الشباب والرياضة، و homologué من الجامعة الملكية المغربية، باش يبقى واحد المعلمة صالحه لممارسة كره القدم. ولكن كما قلت انت الاشاعات اللي كتروج بان الملعب ما كاينش وهذه وهذه، لان كاين مسائل متطاحنه فيها، مسائل سياسية فيها، مسائل كاين الناس اللي جالسين في القهوة فاشلين وكيعطيو عده اراء وهذه وهذه، ولكن في الميدان ولا في الملعب ولا في الملاحظات عملية ولا في الجلسات مع الرئيس من اجل التوضيح للراي العام على سميتو على الاخر بان الملعب كاين، ما كاينش التواصل. انا اخر الصباح هذا يوم الصباح تم هدم واحد الجناح ديال الملعب، راه كتشوف فيه من اجل مرور الطريق. الا كانت بهذيك الوتيره هذيك انا اراه لا ارى مانعا، ولكن حنا كنا نتمناو الملعب غادي يبقى بالمواصفات ديالو كما كاينه، ولكن للضرورة احكام. ملعب بلدي وميزانيه بلديه، والا كان هذيك الاخر المساحة محدودة، حنا ما كنشوفوش شي حاجة اللي غادي تضرر الملعب، ولكن الا تجاوزت هذيك الحدود هذيك كتولي واحد العبء، يغيرنا فكرة ودرنا واحد الاحباط واحد الاحراج. ولكن رئيس مجلس البلدي راه ماشي انسان صغير، راه تحمل المسؤولية ديالو امام الراي العام وامام العمالة، امام وزارة الشباب والرياضة، امام الساكنة، امام مجتمع مدني، وخدا واحد الوعد باش الملعب غادي يكون بواحد مواصفات رياضية تصلح لممارسة كرة القدم، عشب اصطناعي الدرجة الثانية من الفيفا، كاين المواصفات كما قال، كاين المدرجة ديال 5000 متفرج سميتو مغطاة كاملة بمنصة شرفية. والبعض يروج بان الجهة الشرقية للملعب ما غاديش يكون المدرج، ولكن انا كرئيس في اقرب وقت ممكن، لان كاينه اكراهات من باش الفرقة تمشي تمارس في الملعب خارج المدينة، راه فيها اكراهات، فيها مسائل، فيها مشاكل، يقدر اي فريق ديال المدينة يتلقى مشاكل مادية ومشاكل الممارسة، وتقدر تعود عليه سلبا على النتائج. المساحة نتاع الجهة الاخرى غادي تبقى فارغة. عند سميتو في الشطر الثاني ديال المنحة غادي ان شاء الله ندرجوا المدرجات تمايا. سميتو، لان دابا كاينه 500 مليون ديال المجلس البلدي، الا قسمناها هنا وهنا ما غادي يكملوا حتى شي جهه. وحنا دابا كنطالبوا باش يكملوا لنا واحد الجهة باش يسرعوا في العمل ديالو، باش يكون الملعب موجود في اقرب وقت زمنية، من اجل الممارسه، من اجل الفرق يرجعوا للمدينه، يرجعوا للملعب. وكاين الناس اللي كيشوفوها بواحد الطريقة اخرى، لا خصهم يبداو من الا بداو منا وبداو من لهيه، راه ما غتكون لا هنا ولا لهيه، غادي تكون سميتو الميزانية غادي تكمل في النص ديال الطريق، ما غتستافد حتى شي جهة. ولكن حنا نتمناو يخدموا الشطر الاول والشطر الثاني، كتبقى ديك الفضاء خاوي. ملي غادي تجي كما وعدنا مجلس البلدي بان 2015 2016 غادي تكون واحد المنحة، واحد الاخر سميتو واحد تخصيص واحد المنحة ماليه ديال 3 المليون درهم، وان شاء الله تما نصاوبوا ديك المدرجات ويكونوا ان شاء الله في مواصفات ديال الجمهور. وحنا نتمناو كامل الا كان عندنا دابا نربحوا 5000 متفرج في المجموعة ديال الهواة، راها انجاز. والانجاز الاكبر هو الا كان هذا الملعب هذا غادي يبقى التاريخ، يبقى الساكنة ديال الناظور، يبقى الشباب، يبقى هذا هو الانجاز اللي قدرنا نحققوه دابا، هي من اجل الدفاع على هذا المكسب التاريخي اللي ضحاو الناس الله يرحمهم، من بينهم السي خيره والناس اللي ضحاو على الملعب هذا. حنا ان شاء الله نهزوا هذا المشعل هذا ونبعدوا على ذيك القيل والقال، وهذا راه قال، هذا راه قال، هذا قال. اللي عنده شي معقول يجيبوه حطوه على الطابله ونناقشوه. اللي كيهضر في القهوة راه انسان فاشل، ما عنده لا مسؤولية لا والو، يبقى يهضر في القهوة، هذاك الشغل ديالو، يتحمل المسؤولية ديالو. لا قال هذا قال هذا، هذاك السوق ديالو السوق خاوي. اللي عنده شي حاجة يجي اليوم هنايا للملعب ويراقب العمل ويشوف واش كاين شي تجاوزات، اي حاجة غادي نقدروا ندركوها في الاول، الى دازت راها مشات. هذا هو المعقول وهذا هو الواجب اللي خص يدار من المجتمع المدني ديال المدينة ككل. وشكرا. شكرا.